ل1:15 هادي طاحت عليا فكره، بغيت نجرب المطاعم اللي تيبقاو حالين 24 ساعة على 24 ساعه، خصوصا بالليل، نشوف شنو هو الفرق، واش كاينين الناس تماك، واش الماكلة كتكون زوينه، وال service كيفاش يكون. الناس اللي كيخدموا بالليل الله يحسن العوان، ماشي شي حاجة اللي سهله. بغيت نشوفهم كيفاش غادي يتعاملوا معايا دابا في هذا الوقت. الناس كلشي ناعسه. بلاتي نوريكم. ثقيل. دابا غادي نمشي نقلبوا على شي مطعم اللي غادي يكون حال دابا في 2 تقريبا 1:30 ديال الليل هادي. ما عرفتش علاش خارجين دابا، السبب اش؟ والله ما عرفنا السبب والله. الله اكبر، كنت غادي نزلق. الناس ناعسين، ثقيل، ما كتسمع والو، ما عرفت فين خارج انايا، فين غادي الله اعلم. وغادي غير بالصنداله ديال لوطيل. شافر ليهم الصنداله. وانا راه كاين البرد، كاين واحد البريد في هاد الصابه هادي، كتبان ليا الدنيا خاوية هنايا، ما عرفتش غادي يكون بنادم في الوسط شي شوية تماك ولا والو. نمشيو نشوفوه. ناري ناري. خو خو. خو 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 خو. تويكو موتو. هادشي واحد البرد كاين دابا، خصوصا بالليل في صابا كتكون واحد الجو بارد ديال بصح، لانه كاينه في الجبل. المطاعم سادين. نشوفوا واحد واش حال هذا حال. لا ساد بالقفل. واحد البلان هنا في فيتنام، اغلبية ديال المحلات ما كيديروش لهم الريدوات، ما تيسدوهمش، كتلقى الدجاج هكا داير بحال هكا، كتلقى السلعة باينة عادي، ما كاين اللي شفرها. المواطر ما نهضروش عليهم، هما المواطر هنايا المواطر كيبلاصيوهم على برا، ما كيدخلوهمش للدار عادي جدا. كاين نسبه الامان هنا في فيتنام طالعه بزاف. عندي المواطر بال casque ديالو يقدر يحط لك ال sac ديالو تماك، ما كاين اللي يقيسوش صراحة. عندي ولكن مازال ما لقينا فين غناكلو. نطلعو معنا. ما كاينش صراحة متوقع غادي نخرب شي محل، بقيت غير غادي على الله بالموتور، هزيت الموتور وبان لي هذا حال. Banti Laze. Yeah. My name Ian. Nian. Y-E-N. Nian. Yeah. Nian. Nice to meet you. You eating here and take away? Yes, eat here. عندهم من هنا. I make this one for tea. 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 Yeah. Yeah, in tea. باقي عندهم من هنا. من هنا هنايا جميع الخضر كاينين هنايا. ها هو المحل حال تقريبا 2 ديال الليل هادي. طلبت الرز بالبيض مع الخضره. عندهم بزاف د اللعيبات اخرين ولكن ماشي حلا بطبيعة الحال. فلقينا مطعم في مع 2 تقريبا، 2 تاع الليل، باقي حال هنايا في مدينة سابا. الشوارع هنا كيبانوا لك شوية خاويين. غنشوفوا المحل كيفاش داير. بعدا المحل زوين، اش كيبين، جلسه تقليدية زوينة وكيبان نقي صراحه، يعني نقاوه كاينه في الطبلة بعدا. Thank you. هنا جلسه زوينة صراحه، غتجلس وغتاكل مع راسك مخيره. الراية تاع اولا الخريطة تاع الفيتنام هكا دايرة، الشكل دايرة. هوب، حنا كاينين في الشمال، اقصى الشمال. هنا الاكلات اللي عندهم اللي كيديروا، المهم plan صراحة. هذه هي الاكلة ديالنا. واول حاجة بعدا مولات المحل ولا ام المحل يعني ظريفين، تيهضروا معاك، تيشدوا لك الخاطر، تيهضروا ب l'anglais يعني مزيان، يعني ال service top. كمان كمان yeah. Do you have juice? Do you make juices or no? Oh, okay. Can I have just like a can? Just water, water. Come on. You want ice? اه، không. Okay. Come on. Thank you so much. يعني مبتسمين واخا 2 ديال الليل هادي، يعني مبتسمين. Yeah, this one the menu. What you want you can. Okay, come on. Thank you so much. يعني الله يعمر هذا، تيضحكوا معاك وتيسربيوك، يعني واخا 2 د الليل هادي ما متعصبينش. وهذا plan هذا مزيان. قالت لك كتخدم من تقريبا شي 3 د العشية حتى ل 5 د الصباح. تبارك الله. قلت لها هو تبارك الله مزيان. قلت لها ما تيجيكش الناس وكذا؟ قالت لها لا، مولفه يخدموا بالليل مزيان. قلت لها مزيان، الله يسخر لك. دابا غادي نشوفوا المذاق كيفاش داير، واش بحال الصباح ولا هادشي تيكون بايت، ولا نشوفوا ال plan كيفاش داير. بسم الله. خدينا الروز بالخضره، انا نوريكم. هذا هو الروز بالبيض والخضره، وتيعطيوك ال soupe ديالو، ها هي السخونه الداهيه ديال الخضره، كتلقى فيها القزبور والمعدنوس والعائلة ديالو، وسخونه لانه هنا الجو بارد، الجو بارد في سابا. Possible, but eating with fried rice very delicious. Delicious. Thank you so much. I appreciate it. Thank you so much. Thank you. هاي جابت لي la sauce اخرى، قالت لك ممكن تجربها مع هادي. يعني الناس الله يعمرها دار. المرأة هادي الله يعمرها دار صراحة. ال service 10 على 10. المحل هو محلول في 2 تاع الليل، كيبان نقي زوين. مهم هادو هما المحلات الفيتناميين الشعبيين خصوصا. نشوفوا المذاق كيفاش داير حتى هو، واش زوين ولا لا، هو ولا هادشي ما بايت ولا. نشوفوا بسم الله. سخون، واو واعر. هادشي فيه بحال قلت بزاف ديال التوابل مخلطه هنايا، زيد ليها الخضرة والبصله مع البيض مع الروز. هادي مزيانه تشربها هنايا سابا، راه باردة ديال بصح، خاصك شي حاجة بحال هكا. بسم الله. زوينة. هادشي بوحدي اللي كاين هنا في هاد البلاصة هادي، كلشي خاوي، كلشي بنادم مشى ينعس، كاع الناس مشاو ينعسو، بوحدي كان في هاد المحل هذا. المنيو عندهم متنوع صراحة، عندك اي حاجة بغيتيها كاينه، النودلز، الصوصيص، الروز، الفريت، عندهم الدجاج، الشوربات ديالهم، يعني اي حاجة بغيتيها راه كاينه هنايا. عندها ما شاء الله ال hot pot. هون بانيو. 16,000. 16. Okay, come on. Thank you so much. Bye bye. Thank you. Bye. Thank you. Good night. داك العشاء. داك الروز وقرعه الماء تقاموا عندنا ب 60,000 دونغ اللي هي 20 درهم في 2 تاع الليل. Plan صراحه. Chả đào. No. À, chả đào. Chả đào, chả đào. Okay. Ok. What? اه có يا مود. هذا المحل هذا كيبان صراحة واعر. هاد الناس كيضربوا، شوف بنادم تياكل مع 2، هادي 2 وشي حاجه، كيضرب الطاجين. هادو اللي ورايا 2 تاع الليل مسكين. دابا قصينا عند هادو، قلت من هنايا قلت ناخدو شي حاجة نشربوها عندهم، شي عصير شي لعيبه، نشوفوها كيفاش دايره. يعني الناس فايقه، 2 الليل هادي الناس فايقه. هنايا في سابا كيخدموا الناس، يعني كاينين المطاعم اللي تيحلوا 24 ساعة على 24 ساعه، وكاينين حتى دوك المحلات اللي تيكونوا على جنب الطريق، الكرارس مثلا بحال هكا، تاخذ عندهم شي لعيبة تقام لك رخيصه. واحد البريريد هنايا، هذا البراد تيكون ديال الطين، هذا اتاي ديالهم ما كتيكون شي، يعني غا شوية د الماء وصافي، بحال قلتي كيشللو اتاي وصافي. خدينا ال chả đào ديالنا، بحال قلتي عصير ديال المشماش، ب 15,000 دونغ اللي هو شي 5 دراهم. نقولوا بسم الله نشوفوا كيفاش داير. بسم الله. واو بنين صراحة وحلو. هذا تيكون بحال العصير مخلط مع اتاي، ديما كيخلطوه مع اتاي، عندهم هاد اللعيبة هادي بزاف. هاد الشيء كامل درناه بالصنيديله ديال لوطيل. انا một trứng gà gà ok một bao nhiêu? À không, it's okay. Bao nhiêu? QR. بيضة فوق الفاخر، كابتي فوق الفاخر. وصراحة المذاق راه كتطلع بحال قليتيها شي شوية بحال. شو دابا تقريبا 2:30 ديال الليل هادي، وباقي هاد البلاصة هادي عامرة. هاد البلاصة هادي كاينين، يعني كاين فين تاكل، ولكن شي بلايص اخرين الظلام الدامس. هذا هو ال centre ديال سابا. خدينا البيضة ديالنا. هي سخونة هادي، كيطيبوها فوق الفاخر ماشي كيسلقوها. بسم الله. واو واعرة صراحة، ناضية صراحة. الناس اللي كيبيعوا هنايا peace، كيهضروا معاك، تيضحكوا معاك، تيخدموا لك ال service زوين، واخا 2 الليل هادي، يعني ماشي متعبسين زعما ولا عيانين، عادي بحال راه 8 ولا 9 الصباح هادي. اللي بغى يسخن رجليه. Xin chào. شكرا على المشاهدة، نشوفكم في فيديو جاي إن شاء الله. سلامة.